Donc numéro 2, l'étude de la stratification verticale de la végétation. دراسة التوزيع العمودي للنباتات. للقيام بدراسة التوزيع العمودي للنباتات نقوم أولا بقياس علو الأشجار. Donc, technique de mesure de la hauteur des arbres. من بين التقنيات التي نستعملها خلال الخرجة الإيكولوجية هي قياس علو النباتات. Donc, pour mesurer la hauteur des arbres, on utilise ce qu'on appelle un triangle rectangle isocèle. مثلث قائم الزاوية متساوي الساقين. مثلث un triangle rectangle يعني قائم الزاوية isocèle iso ça veut dire égal يعني متساوي الساقين. donc AC est égal à B. إذن للقيام بقياس علو الشجرة نقوم بمجموعة من العمليات. أولا il faut se positionner face à un arbre. إذن نقف أولا أمام شجرة et mettre en face de l'un de nos yeux le triangle ونقوم بوضع المثلث أمام إحدى أعيننا à condition que son côté plat devrait être horizontal. بشرط خاص هاد الجانب ديالو يكون موضوع بشكل أفقي. لأن هاد لو كوتي هذا نوضعوه أمام أعيننا بشكل أفقي. donc il devrait être horizontal. La deuxième chose, on recule كنرجعو اللور ou bien on approche ولا كنتقدمو للأمام إلا كنا بعاد كنزيدو للأمام ولا كنا قراب من الشجرة donc on recule نتراجع للوراء jusqu'à ce que le sommet de l'arbre s'aligne avec le sommet haut du triangle. donc كنبقاو نتراجعو للوراء ولا كنزيدو للأمام لحد ما jusqu'à ce que هاد لو sommet de l'arbre إلى حد هاد العلو أقصى الشجرة كيكون il s'aligne مع هاد لو كوتي ديال لو تريونغل حتى كيديروا لنا واحد لا لين وحده حتى كيطابقوا حتى كيولي كيبان لينا لو سومي ديال لاغبر بهاد لو تويو هاد لو تريونغل كيكون فيه واحد لو تويو اللي كنشوفو به وما كنتوقفو حتى كتبين لينا بانه راه شفنا لو سومي ديال لاغبر. ملي كيتوافق لينا هاد لو سومي ديال لاغبر مع هاد لو كوتي ديال لو تريونغل كنتوقفو et on note هاد لو بوين هذا كنسجلو هاد لو بوين هذا وكنحافظو عليه لانه غنحتاجوه في القياس ديال العلو ديال الشجرة. donc selon la règle des triangles semblables حسب قاعدة ديال المثلثات المتشابهة عندنا AB sur AB' est égal à AC sur AC'. هنا كتلاحظوا ولا عندنا واحد المثلث وحنا عندنا داك المثلث اللي استعملنا اللي هو هذا. دونك هنا كنستعملوا قاعدة ديال المثلثات المتشابهة. عندنا AB sur AB' est égal à AC sur AC'. إذا بما أنه AB est égal à C إذا هنا لأنه المثلث اللي استعملنا متساوي الساقين AB يساوي AC دونك حسب هاد المتساوية إلا كان AB تساوي AC دونك AB' est égal à C'. إذا عندنا AB' اللي هو هذا كيساوي AC'. وشنو هي AC'؟ AC' هي اللي مثلناه هنا ب D دونك AC' est égal D. دونك عندنا شنو هو العلو ديال الشجرة؟ دونك لا hauteur de l'arbre شنو هي؟ هي هاد H. دونك H شنو كتساوي؟ كتساوي لنا A' B' زائد بوتيت H. دونك A' B' زائد بوتيت H. اشنو هي A' B'؟ A' B' قلنا تساوي D. دونك غنعوضو هاد A' B' غنعوضوها ب D. دونك grand H est égal D plus petit H. العلو ديال الشجرة شنو هو؟ هو هاد المسافة اللي قطع ما بين الشخص وما بين الشجرة هي المسافة D. إذا معلومة نقدرو نعبروها
زائد بوتيت اش. شنو بوتيت اش؟ هو القامه ديال لوبسيرفاتور، ديال هذاك الملاحظ، هي القامه ديالك. الا قمتي انت بهاد العمليه، يعني شنو هو القياس ديال العلو ديال الشجره؟ هو الطول ديالك زائد المسافه ما بينك وما بين الشجره. دونك h est égal grand D plus petit h. دونك بهذا نكون قد قمنا بقياس علو ديال الشجره. La deuxième chose, donc la stratification verticale de la végétation. Donc dans une forêt existe une distribution des plantes en étages superposés appelée strates. إذا في الغابة نجد واحد التوزيع ديال النباتات على شكل طبقات متوطئة تسمى ب les strates. Donc différentes, on distingue différentes strates. بزاف ديال الطبقات. Le document suivant donne une représentation schématique de la stratification verticale des végétaux d'une forêt. إذا هذا الوثيقة تبين لنا التوزيع العمودي la stratification verticale des végétaux d'une forêt. التوزيع العمودي ديال النباتات في واحد الغابة. شنو السؤال الأول؟ نومي لي سترات نيميروتي A B C D E. غنعطيو أسماء ديال هاد لي سترات. Combien de strates? Donc on distingue 1, 2, 3, 4, 5 strates. 5 ديال الطبقات. La première strate, c'est ce qu'on appelle la strate arborescente. الطبقة الشجرية. إذن هي الطبقة اللي فيها الأشجار اللي العلو ديالها يفوق 5 متر. اللي هما مثلا البلوط الفليني البالغ شين ليج أدولت. الطبقة الثانية لا سترات أربوستيف، هي الطبقة الشجيرية، وهي الطبقة اللي العلو ديالها ما بين 1 متر و 5 متر، اللي العلو ديالها ما بين متر و5 أمتار، بحال هاد الشكل مثلا ديال البلوط الفليني الفتي شين ليج جون. الطبقة الثالثة سترات إغباسي، الطبقة العشبية، لأن هي الطبقة اللي العلو ديال النباتات فيها ما بين 5 سنتيمتر و 1 متر، العلو ديالها كيتراوح ما بين 5 سنتيمترات و متر. ثم الطبقة الرابعة سترات ميسينال، الطبقة اللي فيها الحزازيات وفيها الأشنات، لأن هي الطبقات اللي النباتات فيها العلو ديالها لا يتجاوز 5 سنتيمترات. غنشوفو بعض الأمثلة مثلا ديال لي ليكان اي لي موس، هنا بحال هاد المثال هنا. دونك لي موس حزازيات اي لي ليكان، غنشوفوهم واحد الصورة هنايا. دونك لي ليكان هنا الأشنات كنلقاو مثلا في لي غوش، ولا كنلقاوهم في لي ترون ديال لي زارب، في الأغصان ديال الأشجار، وكنلقاو كذلك لي موس حزازيات. دونك هادو سو سون دي فيجيتو لي كينتميو لا سترات ميسينال، لي العلو ديالها ما كيتجاوز 5 سنتيمتر. ثم الطبقة الأخيرة سترات سوتيرين، الطبقة تحت أرضية، هي الطبقة اللي فيها لي ريزوم، اللي فيها الجذور ديال النباتات، وفيها لي بولب البصلات، واللي تتكون سو لو سول تحت التربة. ثم السؤال الثاني sur quel critère on s'est basé pour effectuer ce classement. يعني على ماذا اعتمدنا باش نديرو هاد التقسيم ديال هاد لي سترات. إذن هاد التوزيع ديال هاد لي سترات باش نديروه كنعتمدو على دو شوز. دونك لا بروميير شوز سي لا ريجيديتي دو لا تيج، كنعتمدو على الصلابة ديال الساق ديال النباتات. دونك مثلا لي سترات arborescentes ولي سترات arbustifs كيكون فيهم لو تيج كيكون اللي هو تري ريجيد، كيكون سوليد صلب، بخلاف لي سترات herbacées كيكون فيهم لو تيج اللي هو ماشي ريجيد. لا دوزيام شوز كنعتمدو فيه على لا هوتور ديال النباتات، دونك لا هوتور ديال لاربر. قلنا مثلا باش نقولو بأنه هاد السترات لي arborescente خاص العلو ديالها يكون بلوس 5 متر، وباش تكون مثلا
نقولوا بأن هاد السترات إليميسيونال خاص تكون ما بين لا تتجاوز les 5 سنتيمتر وهكذا. دونك لا hauteur des arbres وكذلك la rigidité ديال la tige. ثم عندنا ce qu'on appelle la stratification horizontale. إذا عندنا التوزيع العمودي عندنا كذلك التوزيع الأفقي. هنا كنشوفوا النباتات موزعة بشكل أفقي. دونك هنا coupe horizontale de la répartition des végétaux à travers la forêt de مخينزة. إذا هنا التوزيع الأفقي للنباتات في غابة مخينزة. Donc la végétation au niveau de la forêt de مخينزة qui se trouve au niveau de تمارة. دونك كيفاش كنديرو باش نمثلو هاد التوزيع الأفقي ديال النباتات؟ باش نمثلو هاد التوزيع الأفقي، donc pour étudier la répartition horizontale des végétaux dans un milieu, on applique la technique de tranchée dans les étapes sans. كنستعملو هاد التقنيات أو كنتبعو هاد المراحل هادي. أولا il faut réaliser un profil topographique à partir d'une carte topographique selon l'axe étudié. La longueur de ce tracé varie entre 1 km et 2 km. إذا أول حاجة كنديرو هي نقوم بإنجاز جانبية توبوغرافية. سبق لكم شفتها في السنة الأولى إعدادي، كتكون عندنا خريطة توبوغرافية، وانطلاقا من ديك الخريطة نقوم برسم جانبية توبوغرافية بالاعتماد بطبيعة الحال على منحنيات المستوى. إذا سبق لكم تعرفتوا على هذا الأمر في السنة الأولى. نقوم بإنجاز جانبية توبوغرافية، ان بروفيل توبوغرافيك اللي هو هذا. كنرسمو هاد الجانبية التوبوغرافية هاتي، هاد لو بروفيل. من بعد ما كنرسمو هاد لو بروفيل، la deuxième étape c'est de représenter sur le tracé les différents types de végétaux rencontrés le long de l'axe étudié en utilisant des symboles conventionnels. ثاني حاجة هذاك لو tracé ملي كنمثلوه، هاد المقطع ملي كنمثلوه كنمثلو فوقو النباتات اللي لقينا في لاكارت. كاع دوك النباتات اللي لقينا في لاكارت كنمثلوهم. لقينا هاد النبتة اللي كاينة في هاد الموقع كنمثلوها، كنمثلو لي زوتر فيجيتو اللي لقينا وهكذا، وكنمثلوهم باستعمال رموز اصطلاحية. دونك نستعمل دي سامبول كونفونسيونيل اللي هي رموز متوافق عليها. مثلا باش نمثلو اليوكاليبتوس كنمثلوه مثلا بهاد الشكل، كيكون العلو ديالو عالي، وكنمثلوه بهاد الرمز اللي كيكون متفق عليه اصطلاحيا. ثم la deuxième chose, ajoutez sur votre profil des informations comme les noms des rivières, les routes, les constructions, la direction. من بعد كنرسمو على داك المقطع مختلف المعلومات اللي عندنا في الخريطة، مثلا الوديان ولا الطرقات ولا البنايات ولا والاتجاه كذلك. إذا كنمثلو هنا الاتجاه ويست نور ويست، ايست سود ايست، وكنمثلو كذلك اللي عندنا اون روت كنمثلوها. كنمثلو مثلا اللي عندنا الواد ولا عندنا الريفيار كنمثلوه حتى هو كذلك. ثم أخيرا ajouter la légende dans laquelle on nomme les espèces végétales. إذا كنديرو المفتاح اللي كنكتبو فيه أسماء ديال النباتات. chaque espèce porte un nom بينومينال. إذا كل نوع كنسميوه بواحد الاسم اللي كيتكون من جوج ديال الأسماء. Le premier représente le genre, le second représente l'espèce. إذا مثلا اكزامبل شان لياج، البلوط الفليني باش نكتبوه كنكتبوه باسمين. الاسم الأول كيعني لو جونغ، والاسم الثاني كيعني لنا ليسبيس. نفس الشيء درناه بالنسبة لباقي النباتات. كيما غتلقاو بأنه دو نون، واحد كيعني لنا لو جونغ والثاني كيعني لنا ليسبيس. إذا ناخدو مثال هنا مثلا. Donc, la figure suivante représente une coupe qui montre la distribution horizontale de la végétation au niveau de la forêt de Mkhinza في تمارة. إذن هاد المقطع، هاد لا فيغور وبيان هاد لا كوب كتمثل لينا لا ديستريبيسيون هوريزونتال، التوزيع الأفقي ديال النباتات au niveau de la forêt de مخينزة. إذن اش ممكن لينا نستخرجو من هاد التوزيع هذا؟
Donc d'après le document, on observe que les végétaux sont répartis différemment le long de tranchées. يعني كيبان بأن التوزيع ديال النباتات مختلف. كاين شي نباتات كنلقاوها في شي مناطق بحال هنا مثلا الأوكاليبتوس كنلقاوه غير هنا في هاد المنطقة ويست نور ويست، ما كنلقاوهش في الجانب الآخر. يعني علاش الأوكاليبتوس كاين غير هنا وما كاينش في باقي المناطق؟ Donc, car chaque espèce végétale occupe un emplacement précis selon leurs besoins écologiques. كنلقاوه كيتواجد في واحد المنطقة حسب الحاجيات ديالو، ديك المنطقة كتلبي ليه الحاجيات اللي كيحتاجها. Donc par exemple, les arbres d'eucalyptus se trouvent uniquement à l'ouest-nord-ouest de la forêt, loin de واد عكرش. كنلقاوه بعيد على واد عكرش، كنلقاوه في الاتجاه ديال l'ouest-nord-ouest. Alors que les autres espèces comme Olea, Europea, يعني الزيتون البري مثلا، كنلقاوه se répartissent à la partie est-sud-est de واد عكرش. كنلقاوه هنا في واد عكرش. دونك علاش هاد الاختلاف في التوزيع ديال النباتات بشكل أفقي؟ علاش الأوكاليبتوس كنلقاوه هنا وما كنلقاوهش هنا، والزيتون البري كذلك؟ دونك كيفاش يمكن لينا نفسروا هاد التوزيع المختلف للنباتات في واد عكرش؟ Donc, on peut expliquer la répartition horizontale des végétaux dans la forêt de Wad Akrash par les hypothèses suivantes. يعني يمكن لينا نفسروا هذا التوزيع ديال النباتات، هذا التوزيع الأفقي للنباتات بغابة واد عكراش بالفرضيات التالية. Donc, probablement, cette répartition est due au facteur climatique. إذن هذا التوزيع يمكن أن يكون سببه هو اختلاف العوامل المناخية tels que l'ensoleillement, la direction du vent, la précipitation. مثل ماذا؟ مثل مثلا التشمس يعني أشعة الشمس، la direction du vent اتجاه الرياح، les précipitations اللي هما التساقطات. يمكن السبب اللي خلى هذا التوزيع مختلف هو اتجاه الرياح أو التساقطات المطرية أو كذلك التشمس. Peut-être que cette répartition est due au facteur édaphique. ممكن أن يكون السبب في هذا التوزيع المختلف هو العوامل التربوية comme les propriétés physico-chimiques du sol مثل الخصائص الفيزيائية والكيميائية للتربة مثلا أو la présence de l'eau. إذن هذه هي الأسباب اللي ممكن نفسروا بها الاختلاف ديال التوزيع الأفقي للنباتات بغابة واد عكرش. إلى هنا نكون قد انتهينا من النشاط الأول، وإلى فيديو الثاني إن شاء الله تعالى.